أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله
يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح
يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد يا الله يا مالك يا غفار يا ستار يا رازق يا وهاب يا فتاح يا قهار يا واجد